السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم غندير معكم واحد الوصفة شرقية كيقولوا لها الشيش بوراك. وصفة هائلة كتعجبني وكتعجب الوليدات الصراحة. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة البنات وتجربوها لانها كتجي في حقيقة هائلة. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui on va faire une recette orientale. Ça s'appelle le shish borak. Donc on passe tout de suite aux ingrédients. اول شيء البنات غادي نصاوبوا العجين ديالنا باش نصاوبوا الشيش بوراك ديالنا. عندي الدقيق، غنحط لكم المقادير البنات. غادي نحتاج الزيت وشويه د الماء والملح. دونك جي لا فارين لو سيل l'huile. D'abord je vais mettre l'huile de table, tournesol, زيت المائده البنات. كندير واحد 2 معالق كبار. بسم الله. ومن بعد البنات كنديروا الملح، وغندير الملحه البنات من العجين ديالنا. جو مي لو سيل. نحاولوا ندخلوا هذيك الزيت. دابا غادي نجمعوا العجينه ديالتنا بالماء. انا عندي هنا 500 غرام ديال الدقيق وعندي 500 مليلتر ديال الماء. غادي نقول لكم شحال ديال الماء اللي درت ليا البنات. العجينه ديالتنا غادي نحاولوا نخدموها شويه البنات. درت ليا الصراحه 500 غرام الدقيق، درت ليها 250 مليلتر ديال الماء. Donc 500 g de farine, j'ai mis 250 ml d'eau. Je vais essayer de travailler un petit peu ma pâte. خدموها شويه. بعد ما خدمنا العجينه ديالتنا واحد 5 دقائق البنات، انا غادي نقطعها على 3 باش كتسهل عليا. Donc j'ai pétri un petit peu ma pâte pendant 5 minutes. Donc je vais faire des petites boules. نديرو شويه ديال الدقيق في هذا الاناء ونحطو. Donc j'ai mis un peu de farine. Donc je vais la laisser reposer pendant 30 minutes. نخليها ترتاح البنات واحد 30 دقيقه باش يعني باش العجينه ديالنا كتكون علينا سهله. لو طون كو نوجد الحشوه. Donc le temps que je prépare ma farce, 30 minutes je vais la laisser reposer. بالنسبه للحشوه ديالنا البنات عندي اللحم المفروم، عندي واحد البصله كبيره مشلضه، غادي نحتاج الزبده، وعندي هنا البهارات. اي وحده البنات تنسم اللحم ديالها باش يعني الحوايج اللي كيعجبوها. عندي فلفل اسود، شويه د القزبره اون بودر. هنا عندي شويه ديال مروجيه ديال اللحم البنات كتعجبني لانها كتنسم لي الكفته مزيان. واحد شويه ديال سكنجبير زنجبيل. Donc j'ai du poivre, de la coriandre en poudre. Ici j'ai le mélange d'épices spéciales pour si vous n'avez pas, c'est facultatif. Un peu de gingembre. Et donc j'aurai besoin d'un oignon et de la viande hachée bien sûr. Donc moi je préfère mettre le beurre. Pourquoi? Parce que ma farce, quand on met de l'huile, il va rester de l'eau dans la farce et moi c'est pas le but. البنات كنفضل ندير الزبده باش ما كيبقاليش داك الماء في اللحم ديالي، لان الزيت كتخلي غادي يبقى اللحم فيه السائل، وباش الحشوه ديالتي ما يعني باش تكون ناجحه ان شاء الله. غادي نخليو الزبده ديالنا تذوب. بعد ما ذوبنا الزبده كنديروا البصل ديالنا البنات وغادي نخليو البصله ديالتنا تنزل. Donc je vais laisser blanchir mes oignons et après on revient pour finir.
كنخليوها حتى كتنزل لينا البصله في هذه الزبيده هذه. من بعد البنات شحرنا البصله كنديروا اللحمه ديالنا. دونك جو راجوت لا فيوند، دونك ميزيبيس، وغادي ندير الملحه على حسب كل واحد شحال كيبغي البنات. دونك جي مي لي زيبيس، لو سال. Et je vais laisser cuire ma viande hachée avec mes oignons. غنخليو اللحم ديالنا يطيب. الحشوه ديالتنا البنات هانتوما وجدات. دابا غادي نخليوها تبرد. ما حدها كتبرد وهي كتشد في راسها لان درنا فيها الزبده ماشي الزيت. هانتوما غادي تشوفوا الحشوه ديالتنا كتشد مزيان راسها. غادي نخليوها ان شاء الله تبرد ونعاودو نرجعوا باش نكملوا الوصفه. Je vais laisser refroidir ma farce et je vous dis à tout à l'heure. البنات دابا غادي نصاوبوا غادي نطلقوا العجين ديالنا باش نصاوبوا الشيش بوغاك ديالنا البنات. كنطلقوا العجين، نحسن نديروا الدقيق باش ما يلصق ليناش البنات. هانتوما البنات كتشوفوا العجين ديالنا كيتطلق ما شاء الله فاسيلمون بسهوله، يعني ما كتعذبناش. هانتوما البنات كنطلقوها بهذا السمك هذا، وعندي هنايا اختاريت هاد الطباعه هذه، غادي تقطعوها باي حاجه عندكم. كنقطعوا دي بتي سيركل هكا. Donc je vais découper des petits cercles. كنعمروا دابا البوراك ديالنا بهذا الشكل هذا البنات. غنحاولوا نسدوه بهذا الشكل هذا. ومن بعد كنرويوه هكا. دونك اون سا، وغنحطوهم هنايا في اللاطه. درنا اللاطه اللي درنا فيها الدقيق. دونك جو رومبلي مي بتي ساك دو cette manière. Je plie. نسدوهم هكا. ومن بعد البنات كنلويوهم بهذا الشكل هذا pour avoir ça. نعاود معكم وحده. تقدروا ديروهم كبار الا بغيتوا البنات. ونلويو pour avoir ça. غادي نكمل البوراك ديالي ونعاودو نرجعو. دابا غادي نخليو هاد البوراك ديالنا ينشف لنا شويه، وغادي ندوزو باش نصاوبو لاصوص ان شاء الله اللي غادي نطيبو فيه هاد الشيش بوراك. Donc on va passer pour faire là une sauce, vraiment je trouve ça une sauce spéciale pour faire cuire nos chiches borak. البنات باش غنصاوبوا هاد لاصوص اللي غادي نطيبوا فيها الشيش بوراك ديالنا غنحتاجوا اليوغورت طبيعي او كيقولوا في الشرق الاوسط كيقولوا الزبادي، في فرنسا كنقولوا ياغورت ولا فروماج بلون. غادي نديرو هنا
هنايا عندي 500 غرام، ما غاديش ندير 500 غرام، غندير النص. انا ما عنديش يعني انا ما دايرهش بزاف ديال الشيش بوراك، غنكتفي بهذا الشيء هذا. يعني 250 غرام كنديروا ليها 125 غرام ديال الماء، وغادي نديروا لها البنات واحد المعلقه كبيره ديال النشا. دونك j'ai mis 250 grammes de fromage blanc et j'ai mis 125 ml d'eau et je mets une cuillère à soupe de maïzena. غادي نملح، وانا غنسم بهاد البهارات. يعني عندي هنايا الانواع ديال الفلفل الاسود كيعجبني نسم بهم لي صوص ديالي. اي جو مي ان بتي بو دو ميسانغ بي. دابا البنات غادي نطحن كلشي. انا كنفضل نطحن باش ما يبقى لياش دوك الحبيبات ديال النشا. دونك جو بريفير ميكسي تو كوم سا جوري با لي بتي غريمون دو لا مايزينا. دابا البنات غادي ندير الخليط ديالي هنا. انا اختاريت هذه لانها واسعه باش ما كيجيونيش الشيش بوراك ديالي واحد على واحد. تقدروا ديروه في يعني في اي اناء عندكم. غادي ندوق الملحه على حساب، غادي نزيد شويه ديال الملح وغادي نخليوه البنات على ما يغلي. منين غيبدا يغلي غادي نحطو فيه البوغات ديالنا البنات. اون فوا كيبدا كيسخن لينا هذا الخليط ديالنا، كيبدا يدير لنا دوك البويقات، غادي نديرو الشيش بوراك ديالنا. بسم الله. دونك اون فوا كو سا كومونس à faire des petites bulles et on met nos petits chiches borak. دابا البنات غادي نخليو الشيش بوراك ديالنا يطيب لينا واحد 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. je vais laisser cuire mes petits chiches borak pendant un quart d'heure sur feu de je préfère jusqu'à 20 minutes et je vous dis à tout à l'heure. دابا البنات غنديرو اخر مرحله في هاد الوصفه هذه، هي هاد الخلطه ديال الثوم والكزبره. Donc je vais faire un petit mélange ail coriandre. Donc je mets le beurre. C'est un mélange qu'on va rajouter à la fin. وغادي ندير الثوم، ندير نقطعو بهذا الشكل هذا احسن. بعد ما كنشحروا الثومه ديالنا كنزيدوا الكزبره. كل واحد البنات كيدير على حساب اللي كيبغي القزبور بزاف يدير بزاف، اللي كيبغي القزبور غير شويه. الثوم يعني هاد الخلطه هذه على حساب كل واحد شنو. نزيد شويه. Donc j'ai rajouté la coriandre. Vous pouvez mettre autant que vous voulez. وغنخليو شويه القزبر ديالنا يتشحر لنا مع الثومه، وفي الاخر حتى كيقرب يطوب لنا شيش بوراك عاد باش غادي نزيدوه ان شاء الله. عطيتها بعد ما دوزنا ربع ساعه البنات دغيا كيطيبوا الصراحه. غنوريكم وحده كنديروا هذيك الخلطه ديالنا ديال الثوم والكزبره، كتعطيها واحد النسمه هائله البنات. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه اللي عجبتني بزاف. هذه وصفه شرقيه لبنانيه كيديروها العراق، سوريا، كيديروها الترك aussi. Donc c'est une recette qui vient du Moyen-Orient, le Liban, la Turquie aussi. وكنخلطو مزيان. غنوريكم وحده البنات. هانتوما البنات منين تهزوا وحده تقطعوها وكتقطع لكم فاسيلمون يعني بسهوله. هانتوما يعني البوراك ديالنا طاب دغيا كيطيب ما شاء الله. واحد الريحه طالعه منه يا البنات محليه.
نخليو دابا واحد 5 دقائق هاد الثوم والقزبر باش يشد في لاصوص ديالنا. دونك جو ليس ان تي بو لا كورياندر et le l'ail que j'ai fait pour se mélanger bien avec la sauce. وغادي يكون شيش بوراك ديالنا وجد. نقول لكم ا توت شيش بوراك ديالنا البنات وجد. هانتوما غادي نقدموا بهذه الطريقه هذه. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تجربوها لانها كتجي هائله وما تعكزوش عليها لانها الصراحه سهله ولكن لذيذه. J'espère que vous avez aimé cette recette que je trouve vraiment magnifique personnellement. Moi je vais la présenter comme ça. Donc en attendant une autre recette sur ma chaîne, je vous dis à bientôt et n'oubliez pas d'essayer cette recette qui est vraiment magnifique et très bonne. نتمنى ان شاء الله البنات تجربوها وتردوا عليا في وصفه في انتظار وصفه قادمه على قناتي. كنقول لكم الى اللقاء يا بنات، بصحه وراحه، ابيانتو.